فيها منصور ايش عندك؟ فيها ابيات بس انا الاخوه ما ودي ان الموضوع انه يلا. يخرج عن نطاق. في قصيده عندي انا، طبعا انا وحيد الوالده، وكان عندي اخو من امي وابوي ومات، احنا صغار ما اعرفه، انا ما شفته، اكبر مني. وابشركم الحمد لله ونشكره ان اخواني من ابوي من ام ثانيه، لكن على قلب واحد كلنا الحمد لله من فضل الله. من فضل الله الحمد لله. أيوة. وفيها ابيات كتبت الواحد من اخواني، طبعا انا شاعر ولا بد كلنا ياخذ قسمه من الشعر، لكن اخر قصيده الواحد من اخواني رئيس دائره القصاص والحدود في جده القاضي عبد العزيز بن سفر الحاتي صبه عليه بخير. اقول لو كل شاعر يبذل المجهود وغنى على حرفين بالشده، ما كل غايه تبلغ المقصود، والبحر له جزره وله مده، وانا على مدح الكفو محدود، وبمدحه لو ما هو بوده، عليه هبي يا هبوب النود، واخذي سلامي شوق وموده، سلام من احلى من حليب الذود، واضحنوا منها وهالها وده، في خايع ما ينكسر به عود، والوسم سيله قد جرف سده، على دليلي فالليال السود وحزام جنبي ساعة الشدة، عبد العزيز ولا عليكم زود رئيس قسم الحد في جدة. عبد العزيز ولا عليكم زود رئيس قسم الحد في جدة، قاضي وشيخ وقدها وقدود، قد البشوت الحرة وقده، ما كنا هلا أمير والمقصود، وصل السماء والأرض ممتدة، يحكم بشرع الواحد المعبود، لو تاقف ملوك البشر ضده، ما قد مشى في رغبة المقرود، حتى وفيها الشوف ما لده، ولا سعى في الظلم والمنقود، والبيض ما جابن حد نده، شوق العذارى فزعة المضهود، زبن الجلاوي وافي المده، اسمه اللي عده ورجال الجود، من عد حاتم بالكرم عده، ويقلط ضيوفه على المفروض، ما هو يعشيهم عشاء بده، رغم التواضع ولا دب محسود، خاله عريب وجدي وجده، بمصافحة يده يفوح العود، يمد للعود العمى يده، ولا العدو ياخذه بالبارود، من عقب ما ياطى على خده، وانا عضيده والبرا مردود، والجدر لو يبنيه ما هده، حبل الأخوة بيننا ممدود، عاد الصلة ترخيه وتشده، وكبيرنا دون آخر العنقود، واللي أبده فاللازم يسده، عزاي فيهم بعد راح العود، عود سكن في القبر له مده، عسى عظامه ما يجيها الدود، ما ضاع فينا جهده وكده، ولا حسبته حسبة المفقود، لين المنايا بيحت سده، الوقت عقبه شيب المولود، واللي يرد العلم ما رده، والصبر له عند الرجال حدود، ولا بعضهم محتمى حده، العام سيف المعرفة مجرود، واليوم كل إن شاله مسوده، يطري لي الماضي وبي موجود، وعليه يوم الناس من حده، لمن ذكرته والدموع شهود، وفي الحلق عبره كانها غده، ما أقول تاريخ العرب مجحود ومات النبي والناس مرتده، أقول يا ليت الزمان يعود، يا من جزى الإحسان بالصبر. صح لسانك، كفو والله كفو.